C'est-à-dire نعيمي خويا حاجة في البلايلي Pro Max، وعندك بلايلي الاي فريد العزيز الغالي. ها والحاج روش لي وحده من تم كاع les gros joueurs الله يخلعوني يا دخلوا عندك quatre بلايلي في terrain. واش تزيد؟ شحال ربحنا؟ 1002 وقيلا. Bon، حنا toujours عندنا وصفات وعندنا des conseils نمدوها للعائلة الجزائريه، الناس اللي يدير ريجيم، اللي يحبوا vraiment يشيانوا، يعني كيفاش تشيان en 4 jours. هاوليك هادو ما خوتي بي بي كيلو في 4 ايام. Les calories en personne، هادو ما شغل les calories في بوط يحبوا يحرقوا. تعاود لابجي. 900 كيلو في سمان، هذا ما كان. ها ما تقولوا لي على السمان وشتو مع من الدور ولا ما شفتوش la maison نيتيلا راهي هنايا.